السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض طريقة عمل مفرش سرير بمربع الجيراني بفكرة جديدة. أتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بالدعم بالاشتراك واللايك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل بمجموعة من الألوان، لكن أنا طبعا عملت جزء من الوحدة بتاعتي، لكن سبت وحدة واحدة بس هنعملها مع بعض بمربع الجيراني. هنستخدم اللون البينك واللون الأسود واللون الأزرق زي ما احنا شايفين. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن طبعا سمك الخيط أو نوع الخيط تقدري تستخدمي أي نوع خيط انتي حابة. في البداية طبعا مربع الجيراني احنا عارفينه سهل جدا وبسيط، لكن أنا حابة إن احنا نشرحه مع بعض للبنات اللي لسه لأول مرة بيتابعوني، ونشوف الفكرة بتاعت مفرشنا النهاردة ايه مع بعض. هنسيب مسافة من الخيط ونيجي على 2 من الأصابع. بلف الخيط بالشكل دوت على ايديا وارجع للخلف واجي تاني للأمام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني الف للخلف والف ايدي الناحيه التانية. اتكون عندي هنا حلقتين. هكون طبعا هدخل بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى، وهكون فوق الحلقه التانية هسحبها من تحت الاولى تاني. هلف ايدي واحده واحده، وواحده واحده بطلع الخيط من الاصابع عندي، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الصغير دوت بحافظ عليه لان هو يقفل الدائره السحريه، اما طرف الخيط المتصل بالبكره برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. طيب هقفلها ازاي؟ هلف الخيط واخرج من الحلقه الموجوده عندي على الابره بسلسله. السلسله اللي معانا دي بتقوم دورين. الدور الاول هي خلاص عملته ان هي قفلت لي الدائره السحريه. الدور التاني ان هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى اللي هنشتغلها، واحنا في مربع الجيراني بنشتغل بغرزه العمود بلفه، وارتفاعه بيكون 3 سلسله. كده ارتفعنا سلسله منهم، يعني هكمل عليهم كمان 2 سلسله. كده 1 2، يبقى معايا 3 حلقات او 3 سلاسل. ال3 سلاسل دول بعتبرهم اول عمود بلفه موجود عندي. هدخل داخل الدائره السحريه هكون كمان 2 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا حلقتين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده معايا كده ده تاني عمود، تالت عمود، وكده بتكون خلصت المجموعة الأولى. وبيكون عندي في مربع الجيراني 4 مجموعات، كل مجموعة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. طيب بعد كل 3 عمود باخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3. هرجع تاني 3 عمود بلفة، 1 2 3. 3 سلسلة، 1 2 3. كمان مجموعة كمان. بصوا لو لقيتوا ان مركز الدائرة او منتصف الدائرة واسع شوية بنشد خيط البداية بنضيق المركز عشان نقدر نشتغل بداخله. هرجع كمان 3 عمود، 1 2 3. كده كونا كام مجموعة؟ 1 2 3. وكام زاوية؟ 1 2. طيب بعد كل 3 عمود باخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3. وهروح اكون المجموعة رقم 4 والاخيرة مكونة من 3 عمود بلف، 1 2 3. كده خلاص خلصت الاربع مجموعات. طرف خيط البداية بشده، بقفل منتصف الدائرة بتاعتي او منتصف الدائرة السحرية. طيب كده كونا كام زاوية؟ 1 2 3. وهنا الزاوية الاخيرة برتفع 1 2 3 سلسلة، وهروح لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3. بجيب الحلقة الامامية بالشكل دوت، وبعد كده برفع على الابرة الحلقتين اللي في خلفها، واخلي معايا كمان خيط البداية اللي انا سحبته، والف الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. كده خلاص قفلنا المربع بتاعنا، وكده عملنا اول سطر بالنسبة لمربع الجيران. طيب بعد كده هنشتغل ايه؟ هنمشي. انا عايزة اشتغل في الزوايا بس ما بشتغلش على الاعمدة. همشي بمنزلقة على الغرزة رقم 2 وكمان رقم 3، وهمشي بمنزلقة كمان لغاية ما اوصل للسلاسل الثلاثة. هبتدي داخل الزوايا اشتغل مرتين. يعني ايه مرتين؟ انا هنا كده ال3 عمود دول بعتبرهم مرة واحدة. مرتين يعني بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ اللي هو فوق ال3 سلاسل. يعني هرتفع 1 2
3 وهعتبره اول عمود بلفة عندي، وهشتغل كمان بعد منه 2 عمود كده، ده تاني عمود، 2 تالت. اشتغلت فوق الثلاث سلاسل 3 عمود بلفة، بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3، وتاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده انا اشتغلت فوق الزاوية الاولى. يبقى كل زاوية من الزوايا الاربعة هنشتغل كام مرة؟ هنشتغل مرتين، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. وبشتغلهم فين؟ بشتغلهم فوق الثلاث سلاسل اللي بيكونوا عندي. طيب انا عشان اروح من المكان ده، من الزاوية دي للزاوية دي، هاخد سلاسل من فوق؟ لا، مش هاخد سلاسل من فوق. هلف الخيط على طول على الابرة وهروح للثلاث سلاسل مباشرة، بسيب الثلاث اعمدة واروح للسلاسل على طول، واشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلف، 1 2 3، 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3. بنفس الطريقة هروح على طول الف الخيط على الابرة، وخلصت الزاوية دي بروح للثلاث سلاسل دول، اشتغل زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود، وارجع في الزاوية الاخيرة 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. هكمل وبعد كده ارجع لكم نشوف السطر الجديد نشتغله ازاي مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بتاعنا بعد ما خلصت الزاوية الأخيرة عندي في ثالث سلسلة ارتفاع بندخل وبنقفل بغرزة منزلق كده زي ما احنا شايفين. العدد بتاع الفراغات عندي بقى قد ايه يا بنات؟ تحت كان في السطر الأول عندي 4 زوايا بس، 1 2 3 4. في السطر رقم 2 بقى عندي 4 زوايا اللي هم 1 2 3 4، وعندي كمان 4 فراغات إضافية اللي هم الفراغ اللي ما بين كل زاوية والتانية، في فراغ في المنتصف اهو، 1 2 3 4. وفي كل سطر هيزيد معانا، هتبصوا تلاقوا عدد الفراغات دي بيزيد فراغ كمان. يعني احنا بيكون عندنا دايما أساسي ال4 زوايا، بعد كده بيزيد معايا في كل سطر 4 فراغات في كل جانب، يعني عندنا بيزيد فراغ في كل جانب من الجوانب بتاعتنا. طيب السطر الجديد هنبتدي نشتغل فين؟ بردك ببتدي اشتغل من الزاوية، يعني همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للزاوية، 1 2 3 غرزة منزلقة. هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه 3 سلسلة واعتبرهم اول عمود، 1 2 3، وهعتبرهم اول عمود بلفة. دايما الزوايا يا بنات بشتغل فيها مرتين زي ما عملت تحت، يعني هشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود فوق الثلاث سلاسل. ازاي بعرف انها زاوية؟ بيكون فوقيها على طول 3 سلاسل كده، 2 3، 3 سلسلة، 1 2 3، تاني في نفس الفراغ 1 2 3. طيب كده انا خلصت زاويه. الفراغ اللي جاي ده زاويه ولا مش زاويه؟ لا مش زاويه. ليه؟ لان مفيش فوقيه 3 سلاسل ولا فيه فوقيه ولا حتى سلسله. احيانا بناخد سلسله او سلسلتين بس، مش بعتبره بردك زاويه، ده على حسب ما انتي بتاخدي بقى فوقيه سلاسل او لا. لكن انا عامه في المعتاد ما بحبش اخد فوقيه سلاسل، لكن هو فراغ عادي مفيش فوقيه 3 سلاسل بتوع الزاويه. والزاويه بردك بعرفها من ايه؟ ان انا في الزاويه بشتغل مرتين 3 عمود و3 عمود ما بين الثلاث سلاسل، اما دول هم 3 عمود بس فقط لا غير. يبقى داخل الفراغ ده فراغ عادي هنشتغل مرة واحدة، يعني 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3. كده خلصنا الفراغ. هنروح بقى للزاوية، وعرفنا انها زاوية ليه؟ لان اشتغلت فيها من تحت مرتين، هشتغل فوقيها زاوية تانية. والزاوية مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ اللي فوق الثلاث سلاسل كده، 2 3 1 2 3، كمان في نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3. بقى كده خلصنا الزاوية رقم 2.
هنا الفراغ اللي جاي ده فراغ ايه؟ فراغ عادي، يعني هشتغل فيه 3 عمود بس. 1 2 3. وبكرر بنفس الطريقة طبعا الشغل بتاعي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بصوا المجموعة الأولى ما بين الزاوية دي والزاوية دي بقى عندي كام فراغ؟ بقى عندي فراغين الزاوية وفراغين في المنتصف. تحت في السطر اللي فات كان عندي فراغين الزاوية وفراغ واحد في المنتصف. السطر اللي قبله كان عندي بس الزوايا فقط لا غير. وفي كل سطر بشتغله بنفس الطريقة دي، ان داخل الثلاث سلاسل بتوع الزاوية بشتغل مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. اما في الفراغ العادي اللي هو ما بين الزوايا زي ده وده بشتغل فيه مرة واحدة اللي هي بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. بكمل السطر بتاعي وبرتفع السطور اللي جايه بنفس الطريقه. مش هطول عليكم لان طبعا كتير مننا او كلنا عارفين مربع الجراني بنشتغله ازاي، واللي يحب طبعا يراجع مربع الجراني ازاي بنشتغله بالتفصيل في اكتر من فيديو. اتمنى طبعا ان هو ينول اعجابكم. هخلص السطر دوت وهخلص كمان لغايه ما اوصل للسطر رقم 6، يعني احنا اشتغلنا 1 2 3. هخلص كمان 3 سطور فوقيهم وارجع لكم نكمل الوحده بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص في نهايه السطر رقم 6. بعد ما خلصت اخر فراغ في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. همشي بمنزلقة كمان على الغرزة اللي جاية وهبتدي اضيف اللون الاسمر. هجيب الخيط بتاعي بسيب منه مسافة وبعد كده بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل فيها وبقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة اللي عندي على الابرة وهبتدي امشي بمنزلقة كمان لغاية ما اوصل للزاوية بتاعتي. كده خلاص وصلنا للزاوية. هنبتدي نشتغل بقى بطريقة بردك هي مربع الجراني. السطر الأخير السطر دوت أنا ببتدي أشبك فين؟ في 3 وحدات كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا شغلاهم بشبك في الوحدات بتاعتي زي ما هنشوف دلوقتي. هشتغل معاكم ضلع من الأضلاع بدون تشبيك وبعد كده هنبتدي نشبك. طيب الخيط البينك خلاص أنا مش محتاجاه، هسيب منه مسافة وابتدي أقص. وطبعا في نهاية المفرش خالص بننضفه بإبرة التنظيف. هرتفع في نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلسلة 1 2 3 وهشتغل كمان 2 عمود كده 2. تالت عمود عندي 1 2 3 سلسلة وداخل نفس الفراغ هشتغل كمان 3 عمود 1 2 3. وبكمل بنفس الطريقة بتاعت مربع الجراني زي اي سطر اشتغلناه قبل كده. هروح للفراغ اللي جاي. طيب احنا السطر دوت يا بنات بصوا بقى عندي كام فراغ؟ عندي الزوايا 1 2 3 4 بالاضافة للفراغات اللي ما بين الزوايا بقى 1 2 3 4 5. يعني السطر مثلا لو رقم 6 هتبصوا تلاقوا 5 فراغات، لو رقم 7 هتبصوا تلاقوا 6 فراغات، بيكون العدد اقل من السطر اللي انا فيه برقم. هروح فوق الفراغ العادي بشتغل 3 عمود 1 2 3. الفراغ اللي جاي فراغ عادي يعني فيه 3 غرزة عمود بلفة 1 2 3. الفراغ اللي جاي بردك 3 عمود لانه فراغ عادي 1 2 3. فراغ عادي يعني 3 عمود 1 2 3. فراغ عادي واللي جاي هيكون الزاوية 1 2 3. طيب يا بنات لو انا بشتغل سطر عادي من غير ما هبتدي اشبك في الوحدات اللي جاية
دي زاوية، يعني بشتغل فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود فوق ال3 سلاسل، وارجع اكمل فوق كل فراغ 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما اوصل للزاوية التالتة، وبشتغل فيها زاوية جديدة مكونة من 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، وهكذا بكمل السطور بتاعتي زي ما احنا متعودين في مربع الجيراني. طيب انا لو بشبك خلاص بقى دلوقتي هبتدي اشبك في الوحدات اللي جاية. طيب هنشتغل ازاي؟ هبتدي اروح بقى للزاوية، اشتغل اول 3 عمود بلفة، 1 2 3. كنت باخد 3 سلاسل صح، هاخد سلسلة واحدة بس من ال3، وهبتدي بقى اجيب الوحدات بتاعتي اللي ببتدي اشبكها. طيب المفروض ان انا ايه هعتبر، بصوا بقى، هعتبر الجانب اللي انا اشتغلته هو الجانب دوت. المفروض ان انا عايزه اشبك هنا في الزاويه دي، هجيب الوحده بتاعتي اللي انا هشبك فيها، دي الزاويه بتاعتها صح. الشغل ده كده ده ظهر الشغل، وش الشغل هنا اهو، وعندي ظهر الشغل هنا، والوش لينا اهو زي ما احنا شايفين. هاجي دلوقتي زي ما احنا شايفين خيطي لفوق، انا ماسكه الخيط لفوق اهو يا بنات، فوق الوحدتين. هنزل بعد ما اخدت سلسله، انا عملت في الزاويه الاولى عندي هنا دي اللي في الاتجاه ده 3 عمود وسلسله، هنزل بقى من تحت ال3 سلاسل اللي في وشي على طول، هسحب الخيط وهخرج من تحتهم، بقى معايا حلقتين على الابره، هلف الخيط واخرج من الحلقتين 1 2. كده بكون عملت غرزه حشو، وشبكت ايه الزاويه دي في الزاويه المقابله ليها على طول زي ما احنا شايفين. ال3 عمود الاولانيين دول فخلفهم على طول ال3 عمود الاولانيين، اشتغلت سلسله بعد زيها سلسله هنا، غرزه الحشو فوق السلسله الثالثه، هاخد السلسله بقى دي كمان بعديهم بحيث ان انا اكون كملت العدد 3. هرجع الف الخيط وادخل في الزاويه اللي انا كنت بشتغل فيها ال3 عمود، واشتغل 3 عمود كمان كده، 1 2 3. لو جبت بصوا بقى، لو نزلت الشغل بتاعي كده، اسحب بس الخيط ده اهو، لو حطيت الزاوية دي على الزاوية دي هلاقي 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. السلسلة رقم 2 انا ما عملتها السلسلة، عملتها غرزة حشو في الزاوية اللي وراها على طول، بس كانت بنفس ايه المكان بتاعها. نرجع ما بين كل فراغ والتاني ما كنتش باخد ايه اي مسافات. طيب انا عندي هنا دلوقتي قبل ما اروح بقى اشتغل في الفراغ اللي جاي ده 3 عمود بلفة، هعمل ايه؟ هروح للفراغ الاول من المربع الخلفي، وادخل اسحب الخيط من تحت الفراغ كده واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم كاني بعمل غرزة حشو. كده شبكت في الفراغ الاول في المربع اللي في الخلف. هاجي بقى للمربع دوت، عندي الفراغ الاول هنا دوت بعد الزاوية، هشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3. بصوا لما بنجيب المربع قصاد المربع اهو ماشي بالترتيب، هنا الزاوية اشتغلناها زيها بالظبط، 3 عمود وراهم 3 عمود، هبص الاقي نفسي، بصوا الخيط بتاعي بعد ما انا كده حطيت الشغل على بعضه، الابرة خلاص مكانها فين هنا، شايفين الفراغ اللي بعده ده اهو، هنزل بقى الفراغ دوت، هنزل من تحته كده واعمل غرزة حشو، اسحب الخيط واسحب الخيط تاني من الحلقتين اللي عندي على الابرة. طيب مكاني اشتغل فين؟ انا هنا شغاله ب3 عمود كده كده، في بقى الفراغ اللي قصادهم في المربع بتاعي الجديد ده لسه ما اشتغلتش ال3 عمود دول، يبقى هروح مباشره اشتغل في الفراغ ده ال3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي بعده من الخلف هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو، ارجع الفراغ اللي عندي هنا اشتغل فيهم 3 عمود، 1 2 3. تاني بروح للفراغ اللي عندي في الخلف واعمل غرزة حشو واشبك فيه، ارجع اروح للفراغ اللي عندي هنا واشغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. نعدل المربعات على بعضها اهي كده، وصلت لغاية فين يا بنات؟ اهو وصلت لغاية الفراغ ده،
بنزل من تحت الفراغ، اسحب الخيط واخرج معايا على الابره حلقتين، الف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. هلاقي عندي الفراغ ده اللي المفروض اشتغل عنده 3 عمود، 1 2 3. اول مربع انا اشتغلته كامل على فكره يا بنات لغايه ما خلصت اللون الاسمر كامل. تاني مربع ابتديت اشبك فيه في جنب واحد بس. المربع اللي بعده زي ما احنا شايفين، بصوا يعني دوت اشتغلته كامل، رجعت شبكت واحد من هنا في جنب واحد، ورجعت شبكت واحد من هنا في جنب واحد. المربع اللي احنا شغالينه هنشبك في جنبين. ليه هنشبك في جنبين؟ عشان طبعا احنا هيكون عندنا ناحيتين اهو، الناحيه من هنا والناحيه من هنا، وبنكمل بقيه المربع بشكل طبيعي. واول سطر اول جانب منهم طبعا احنا اشتغلناه لوحده. طيب كده بعد ما اشتغلت الثلاثه عمود دول وحطينا المربعين على بعضهم، اخر فراغ عندي من الخلف هروح اعمل فيه غرزة حشو. طيب مفروض ان اروح بقى للزاوية، المفروض الفراغ اللي جاي هشتغل فيه هو الزاوية. هروح للزاوية اشتغل اول 3 عمود بلفة فيها، 1 2 3. كنا بناخد 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس، وهبص الاقي نفسي فين؟ في مفترق الطرق دوت. انا عندي دي زاوية ودي زاوية ودي زاوية. شايفين المكان اللي بيشبك الثلاث زوايا دول مع بعض؟ هنزل من تحت كده في المكان ده نفسه اهو، والف الخيط واخرج واعمل غرزة الحشو بتاعتي، وكده شبكت فيه الجوانب بتاعتي ايه كلها، وبقيت الجانب الرابع ليه. بعد ما شبكت في المنتصف اللي احنا طبعا اشتغلناه ده، هروح تاني للزاوية بتاعتي اكملها. مش انا كنت اشتغلت فيها 3 عمود وسلسلة وشبكت وفاضل لي سلسلة و3 عمود، يبقى هكمل السلسلة بتاعتي وهدخل اشتغل ال3 عمود الباقيين. 1 2 3. نشوف وصلنا لغاية فين اهو. كده اتقفلت الزاوية بتاعتي، المكان الدائري ده. والمكان الدائري ده هو مش دائرة ولا حاجة، احنا بنشبك كل الزوايا ببعضها زي ما احنا شفنا في بداية الزاوية بتاعتي دي. اول مربعين انا شبكتهم كانوا مشبوكين بالشكل ده بالظبط، يعني عملت غرزة حشو في مكان السلسلة رقم 2، وبردك في السلسلة رقم 2 من الجهة المقابلة. رجعت اشتغلت هنا حشو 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 زي ما شفنا، وجيت عند الزاوية شبكت الزاوية دي في الزاوية دي بردك. لكن احنا هنا طبعا عشان احنا معانا زاوية وزاوية وزاوية، كنا احنا الزاوية رقم 4 بتاعتهم. طيب انا هنا دلوقتي المكان اللي المفروض اروح اشتغل فيه فين يا بنات؟ بعد ما اشتغلت هنا السلسلة بتاعتي، بصوا الحلقة بتاعتي واقفة فين؟ واقفة هنا. يعني المفروض ان انا اشبك بغرزة حشو دلوقتي في الفراغ ده. خلاص انا كده كده بقى دلوقتي الشغل بتاعي هو اللي بيبقى ماشي ريدي، كده كده ماشي خلاص بالترتيب الصح. برفع بقى المربع بتاعي زي ما احنا شايفين، وعند الفراغ اللي المفروض هشتغل عنده برفعه بالشكل ده واسحب منه الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابره. طيب كده الزاويه قصاد الزاويه خلصنا الفراغ ده. الفراغ اللي بعده طبعا كنا شغالين هنا بالاسود 3 غرزه عمود بلفه، لكن الفراغ ده انا لسه ما اشتغلتش، يبقى هروح للفراغ ده واشتغل 3 عمود بلفه يكونوا قصادهم على طول. 1 2 3. هرجع تاني للمربع اللي ورا، انا اخر مكان شبكت فيه اهو، يبقى هروح للفراغ اللي بعده اعمل غرزة حشو من تحت كده، واروح للفراغ اللي عندي هنا الجديد اشغل 3 عمود. 1 2 3. لو حطينا طبعا الشغل على بعضه، الزاوية اهي، والتلاتة عمود دول قصاد التلاتة عمود دول، والتلاتة عمود دول قصاد التلاتة عمود دول. الخيط بتاعي وصل لغاية فين؟ للحلقة دي، الفراغ اللي ما بين الاتنين جيراني دول. بقفل بغرزة حشو، وهنا الفراغ ده 3 عمود. في الخلف الفراغ اللي بعده حشو، 3 عمود. اروح للمربع اللي في الخلف حشو في الفراغ اللي ما بين الاتنين جيراني، 3 عمود في الفراغ الاخير ده. 1
2 3. وهبص الاقي نفسي فين يا بنات؟ هلاقي نفسي وصلت لاخر فراغ قبل الزاوية في الخلف. هاجي من تحته كده واعمل غرزة الحشو بتاعتي. هبتدي الزاوية دي هشتغل فيها 3 عمود بلفة في الاول، 3. كنا بناخد 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس، وهاجي للزاوية المقابلة من تحت كده هنزل الف الخيط واخرج معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. السلسلة رقم 3 هاخدها وهاجي تاني للمربع اللي انا بشتغله، واشتغل داخل الزاوية بقية الزاوية 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب كده شبكة المربعات الأربعة بتوعي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. طيب المفروض ان انا بعمل ايه بعد كده؟ خلاص انا ما عنديش حاجة هنا اشبك فيها، يعني المفروض ان انا بكمل بقى ايه المربع بتاعي بشكل طبيعي. هروح هنا 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وفي النهاية في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نكمل الوحدة بتاعتنا مع بعض. وبقول الوحدة لاني بعتبر الاربع مربعات دول وحدة واحدة، لاني هنبتدي بعد كده في السطر اللي جاي نشتغل على المربع الكامل بتاعي، لان الاربع مربعات الصغيرين دول كونوا لي مربع كبير زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل سطرين كمان بغرزة الجراني بلون مختلف على المربع بالكامل. وبعد كده بعد ما بنخلص طبعا كل مربع من المربعات ببتدي في السطر يعني بشتغل سطر باللون الجديد، وفي السطر التاني بشتغل بشبك فيه زي ما احنا عملنا في السطر الاسود كده. يعني تاني سطر بشتغله باللون الجديد اللي هو طبعا بيكون مختلف عنهم، اللي بيكون لون قاعدة المفرش كلها. بشبك في السطر التاني المربعات بقى بتاعتي كلها في بعضها بنفس الطريقة اللي احنا شبكنا فيها المربعات الأربعة دول مع بعض. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت المربع بتاعي. نجيب اللون الجديد بتاعنا، بسم الله. نبتدي من اي زاوية من الزوايا او من اي فراغ انت حابة تبتدي منه، بس في المعتاد انا بحب ابتدي في الزوايا. هاجي بس هنا من تحت الزاوية بتاعتي كده بجيب الخيط الجديد، بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحتها بالشكل ده، وبعد كده برتفع 3 سلسلة 1 2 3، وابتدي اشتغل زي اي مربع جيراني. انا كده فوق الزاوية هشتغل كمان 2 عمود كده، 2 3 3 سلسلة 1 2 3. ارجع تاني في نفس الفراغ بتاعي بشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3. كده اشتغلت فوق الزاوية زاوية عادية. هنا هيقابلني فراغ بشتغل فيه فراغ عادي، يعني 3 عمود 1 2 3. هيقابلني فراغ عادي يعني 3 عمود 2 3. فراغ عادي 3 عمود 1 2 3. فراغ عادي 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل بقى هنلاقي عندي هنا زاويتين، زاوية دي والزاوية دي. هكمل لغاية الفراغ العادي ده اللي هو 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وبعد كده هنرجع نكمل مع بعض. كده وصلت للزاوية بتاعتي. طيب انا عندي زاوية هنا وزاوية هنا، والفراغ اللي هو ما بين الزاويتين ده اللي احنا كنا شابكين عنده. انا ماليش علاقة بالتلات عمود ولا بالزاوية دي، ولا ليه علاقة بالتلات عمود ولا بالزاوية دي. انا هنزل هنا في المنتصف، شايفين المكان اللي في المنتصف ده اهو ما بين المربعين، واشتغل فيه 3 عمود بتوعي 1 2 3. وبعتبرهم فراغ عادي مش زوايا خالص يا بنات. ليه؟ لاني بكمل. بصوا خلاص انا ببتدي اشبك اعمل طبعا الاربع جوانب بتوع المربع الكبير. هروح بعد كده فين؟ احنا اتفقنا ان احنا ملناش علاقة بالزاوية ولا بالتلات عمود. هروح لاول فراغ واشتغل فراغ عادي يعني 3 عمود 1 2 3.
وبفضل اشتغل في الفراغات العادية 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل الى الزاوية. كده بكون وصلت للزاوية التانية، وانا طبعا الزاوية عندي بتكون هنا وفي الجانب اللي على اليسار. المكان اللي في المنتصف زي ما احنا شايفين ما كانش زاوية، كان فراغ عادي بس خالص زي ما احنا شايفين. هنروح بقى للزاوية، بشتغل فوقيها زاوية زيها فوق الثلاث سلاسل. 3 عمود 1 2 3 1 2 3 وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود 1 2 3 وبكمل بنفس الطريقة. لو جينا بقى دلوقتي فردنا المربع بتاعنا، بصوا هنبص نلاقي نفسينا ابتدينا خلاص نكون المربع الكبير. بكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا طبعا شفنا الاتجاه ده او الجانب دوت، وبرجع السطر اللي جاي برتفع بنفس اللون وابتدي اشبك بقى في المربع اللي بيكون مقابل ليه، وابتدي كل الوحدات بتاعتي بتكون هي دي الوحدة بتاعتي. الوحدة مكونة من 4 مربعات، وبعد كده بكون حواليها مربع كبير زي ما احنا شايفين اني ببتدي اشتغل 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 3. هنا المنتصف، في المنتصف بالظبط بشتغل 3، يعني بتجاهل الزاوية دي وبتجاهل الزاوية دي وبشتغل في المنتصف بس، وارجع اشتغل لغاية ما اوصل للزاوية الثالثة، وبعد كده اشتغل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية المربع، بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع. ارجع تاني ارتفع في مكان الزاوية، وببتدي زي ما اتفقنا مع بعض بشبك في المربعات المقابلة للوحدة بتاعتي. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، مفرش سرير او بطانية بيبي من مربعات الجراني، بس مربعات كبيرة شوية مكونة من مربعات 4 بداخل المربع اللي احنا بنشتغله. اتمنى ان الفكرة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.